مرحبا بكم أعزائي المتابعين إلى هذه الحلقة الجديدة من دروسنا على قناة التعلم المستمر. واليوم موضوعنا حيكون التحليل النقدي لمصادر المعلومات على الإنترنت. في هذا العرض راح نحاول أنه الإجابة على ثلاثة أسئلة حول هذا الموضوع في محاولة لتقديم نبذة مختصرة إليه. السؤال الأول هو: ما الفرق بين الإنترنت كواسطة نقل المعلومات وسائل نقل المعلومات التقليدية مثل الكتب والصحف والمجلات؟ أيضا هنحاول أنه نجيب على موضوع ما هو نقد المصادر أو source criticism، وأيضا ما هو أهميته بالنسبة للمعلومات الموجودة على الإنترنت، وأيضا كيف نحلل نقديا مصادر حتى نقدر نوصل إلى رأي مستقل خاص بنا. فالإنترنت الآن طبعا انتشرت بصورة هائلة في جميع أنحاء العالم، بحيث أنه كمية المعلومات الموجودة فيها تفوق ما موجود في جميع مكتبات العالم بعدة مرات، وأيضا أنه هذا الكم من المعلومات يتزايد بصورة مش مستمرة. أيضا من الضروري أنه نفهم بأنه مو كل المعلومات اللي موجودة في الإنترنت يمكننا الوصول إليها، لأن عادة احنا نوصل المعلومة عن طريق محركات البحث، ومحركات البحث ما توصل إلى كل المعلومات، وإنما هناك جزء لا يوصل إليه هو يسمى بالإنترنت العميقة أو المخفية. هناك فوارق مثل ما قلنا بين الإنترنت، وهاي الفوارق تخلي الإنترنت وسيلة مفيدة، لكن في نفس الوقت أيضا مفيدة قد تكون مضرة، لأنه الإنترنت تمتاز بأنه لا يمكن إجراء رقابة عليها، وهذا يتيح الفرصة للناس أنه يكتبوا ما يحلو لهم ويعبرون عن آرائهم بدون حتى الآراء، أو خلينا نقول بطريقة قد تتنافى مع الذوق العام، وأيضا بدون الضوابط الأخلاقية والاجتماعية، وأيضا مو ضروري توخي الحقيقة، فكثير من المعلومات اللي موجودة في الإنترنت فيها كذب كثير وانتحال وتزوير. بس هذا مو معناه أنه كل المعلومات، يعني معلومات كثيرة أيضا ما بها صحيحة. أيضا نوعية المواد اللي تنشر على الإنترنت ما تكون محددة بنوع أو فورمات معينة، موجود موسيقى، نصوص، صور، رسوم، أصوات، مقاطع فيديو، وأيضا الآن أي إنسان ممكن يمارس الصحافة، لأنه كل إنسان الآن تقريبا معظم سكان الأرض عندهم نوع من الهواتف الذكية، وممكن أنه يأخذ صور ويعلق ويصير مثل صحفي هاوي. طبعا هاي أيضا بها خطورة، لأنه العمل الصحفي بضوابط وبقواعد أخلاقية، وإذا أي واحد ممكن يصير صحفي ممكن أنه ما يراعون هاي العمل. الجانب الثاني من بحثنا من هذا العرض هو موضوع نقد المصادر. وطبعا نقد المصادر مادة دراسية تدرس في الأكاديميات، تدرس في المدارس، والغرض منها تحليل مصداقية المصادر اللي تستند إليها البحوث والدروس. وكان أول استعمال لها في تحليل مصداقية التواريخ والمصادر التاريخية. ففي هذا العرض راح نحاول فقط نقتصر على موضوع نقد مصادر المعلومات على الإنترنت. مصادر المعلومات فيها عدة أنواع. طبعا الآن نحن نناقش موضوع اللي ما يتعلق بالإنترنت، وإنما وسائل المصادر التقليدية للبحوث، أو ممكن أنه تقسم إلى ثلاث أقسام: مصادر مكتوبة، مصادر شفهية أو منقولة عن طريق الكلام، أو مصادر مثل الآثار والأدوات وهي مصادر مادية.
أما في الإنترنت فلما نذكر المصادر نقصد بها صفحة من صفحات الإنترنت تحتوي على المعلومات أو على شكل نصوص صور إلى آخره. وهذه راح نحاول أن ننقدها. الغرض من النقد هو أنه نشوف هل أنه أكو مصداقية، هل أنه ممكن تصديقها، هل ممكن الوثوق في هذه المعلومات. فالمصادر طبعا أيضا تقليديا تقسم من حيث الأهمية إلى عدة مراحل. رح ننتقل فيه بثلاث مراحل. الأولى أما أنه يكون المصدر مصدر أساسي أو primary، وهذا المصدر هو أول مصدر تورد فيها المعلومة أو تنشر. بس هذا مثلا مو معناه أنه المصدر الأولي مستثنى من النقد. المصدر الثاني هو مصدر اللي يعيد نشر المعلومة. المصدر الثالث هو اللي يعيد نشر المعلومة بعد المصدر الثاني. فعلى مود نكون قناعة أو خلينا نقول وجهة نظر مستقلة في قضية النصوص والمعلومات اللي نقراها على الإنترنت. بالدرجة الأولى لازم نعرف من نشر المعلومة. هل إن من نشر المعلومة هو جهة حكومية؟ هل إنه منظمة خيرية أو منظمة من المجتمعات المدني، أو قد تكون حزب سياسي، قد تكون جهة إجرامية، أو قد تكون شركة، أو أن يكون شخص معروف الهوية أو عنده اختصاص أو دراية به، قد تكون شخص مجهول. طبعا احنا خلينا هذا التسلسل حسب الأهمية. يعني عادة الجهات الحكومية هي أكثر مصداقية، يعني هذا نحكي بصورة عامة من الباقين مثلا. وبالتأكيد الأقل مصداقية هي الجهات اللي معروفة الهوية أو اللي موجودة بأسماء مستعارة بالإنترنت. فالشيء الآخر اللي يجب أن نلاحظه عند نقد المصدر في الإنترنت هو الغرض من نشر المعلومات. فهل أنه هذا الغرض هو سبب أو القصد منه هو الإعلام، يعني نقل معلومات مهمة للمواطنين، أم أنه نشر حقائق معينة، أو إقناع القارئ بوجه النظرة المضعنة، أو مثل ما يسموه عملية غسل الدماغ، أو التأثير على اتجاهات الرأي والتفكير لمتصفحي الموقع. يعني وهاي نلاحظها كثير يعني لما ظهرت موضوع الفيك نيوز أثناء الانتخابات الأمريكية، وأيضا عندما حصلت فضيحة الفيسبوك الآن. لأنه الآن كثير من إنترنت وبالذات مواقع التواصل الاجتماعي تستعمل للتأثير على تغيير اتجاهات الرأي العام، أو قد يكون أغراض تجارية قصدها بيع منتوج أو خدمات. والآن أيضا أصبحت الإنترنت تجارة، يعني كثير من المواقع تنطي مكافآت على عدد الزائرين لمواقع معينة. فأيضا هذا ممكن أن يكون واحد من أغراض نشر المعلومة، وأيضا قد تكون للتسلية والمتعة. فكيف يتم نقد المصادر؟ عادة إنه إحنا نحاول إنه نحدد مجموعة أسئلة نحاول إنه نجيب عليها حتى تنطينا خلينا نقول مبررات أو قاعدة نقدر على أساسها نبني وجهة نظرنا بالنسبة للمعلومات اللي موجودة على الإنترنت. فالمعايير اللي موجودة هي أنه هل أنه هذا المصدر هو من يقول. يعني الآن في الإنترنت هناك محاولات وأشخاص كثيرين ينتحلون صفات أشخاص آخرين، صفات شركات دوائر حكومية، والقصد منها أما أنه يهمون المتصفحين أو أنه يسرقوهم عن طريق معرفة المعلومات الخاصة بحساباتهم أو كلمات السر أو أرقام يعني كارتات البنوك حتى يقدرون. فالعملية التزوير الآن موجودة في كثير مكانات بالإنترنت.
أيضا القضية المعيار الثاني للنقد هو الاستقلالية. هل إن هذا الموقع يقول ما يقول أو ينشر ما ينشر بغرض الاستقلال، يعني بغرض أنه نافع المنفعة العامة، أو بغرض أنه هو عنده ارتباطات بجهات أخرى ويحاول أنه يروج أفكارهم لهذه الجهات. وأيضا وقت نشر المعلومات، يعني بالتأكيد المعلومات الحديثة هي أحسن من المعلومات القديمة. أحيانا في الإنترنت نأثر على معلومات كثيرة اللي هي في الحقيقة قديمة، فمن الضروري أنه نعرف هل أنه هاي المعلومة خاصة بأي تاريخ يعني. وأيضا كيفية نقل المعلومات، هل أنه لما دا يجيني الخبر أو دا تجيني معلومة معينة، هاي المعلومة تكون مجردة من وجهات النظر أو من التقويم، أو أنه المصدر عندما دا ينقل المعلومة دا يحملها وجهات نظر. وأيضا من الضروري أنه هل نبحث هل أنه نفس المعلومة موجودة في مصادر أخرى، وهل هذه المصادر تنقلها بطريقة مغايرة، وأي ما من هذول المواقع أنا لازم أصدق فيه. فكيف نبني وجهة نظر مستقلة حول هذا الموضوع؟ بالدرجة الأولى ضروري أنه نعرف مصدر المعلومات، ونعرف أنه مصدر المعلومات هو من يقول مثل ما قلنا. العملية الثانية أنه هل أنه هذه المعلومات قابلة للتصديق، وهنا من الضروري أنه ننتبه إلى نقطة أنه عادة الناس يميلون إلى تصديق المعلومات القريبة من آرائهم الشخصية. ضروري أنه الإنسان يتأمل، هل أنا أصدق هذه المعلومة لأنه فعلا هي ممكن أنه تصدق، أو أني أصدقها لأنه فقط هي تثبت وجهة نظري الشخصية. أيضا من الضروري أنه نعرف أنه لما تصلنا المعلومة مصدر المعلومة، وأيضا مثلا خلينا نقول في صفحة معينة من الإنترنت في معلومات كثير طبية، مثلا خلينا نقول صفحة تتكلم عن اكتشاف دواء للسرطان، والصفحة تذكر مثلا أنه قام أطباء بدون ذكر من هم هؤلاء العلماء، من هم هؤلاء الأطباء. فهذه ما أعتقد أنه هذه ممكن أنه تصدق. مثلا مقابل إذا واحد ينشر معلومة ويذكر فيها من هي الجهة اللي اكتشفت هذا، وما هي الفحوصات اللي عملت، وما هي نتائج هاي الفحوصات، ذاك الوقت بالتأكيد هاي المعلومات اللي تكون مفصلة ومسندة إلى جهات معروفة راح تكون أكثر قابلية للتصديق، وممكن الإنسان يأخذ موقف إيجابي منها. أيضا ضروري أنه نعرف ما هي العلاقة، يعني هل ممكن أنه هذا الموقع ده ينشر هذه المعلومة حتى يروج لوجهة نظر معينة أو الجهات أخرى هو مرتبط بها. حتى نقدر مثلا على سبيل المثال ممكن انه اذا اسمع اخبار، انه اسمع او خلينا نقول احاول انه اقرا الاخبار نفس الخبر في عدة صفحات متباينة، واشوف شنو الطريقة اللي يعكسون بها الخبر. في ختام هاي الحلقة نشكركم أعزائنا المشاهدين لمتابعتكم، ونتمنى أنه تشتركون في قناتنا، قناة التعليم المستمر. والمشاهدين اللي يحبون أنه يطالعون النصوص هذه الحلقة، أو أنه قد يكون يتكلمون بلغة ثانية غير العربية، احنا خلينا فايل بكل هذه النصوص وترجمتها باللغة الإنجليزية في وصف الفيديو حتى تقدرون تحملوه. وألف شكر على متابعتكم.